يهديكم يرحم والديكم، علاش كل مرة تخليو في العباد تضحك عليكم وتسب فيكم؟ الترجي راهي جمعية كبيرة، ما نقارنوها بحتى جمعية في تونس، مع كل احترامي لباقي الأندية. يخرج طارق ثابت، يجي نبيل معلول، الترجي ثابت والأسماء تتغير. افهموها يا ولادي، راهي دولة مش فريق عادي. الإعلام الرياضي في تونس قاعد يعمل في حملة ممنهجة ضد رئيس الترجي السيد حمدي المدب، خاطر مطفيهم، مش قاعد يعطي فيهم في الحنينات. الراجل ما عندوش وقت باش يمشي البلاتو التاسعة ولا بلاتو الحوار. حمدي المدب ما يحكيش برشا، يعرف حاجة واحدة كان الخدمة. هذيك علاش جمهور الترجي يحب برشا حمدي المدب، والإعلام في تونس يحب يلقى أي حاجة باش الجمهور الترجي يدور على رئيس النادي السيد حمدي المدب. والله حالتكم متعبة أصل.